هاي الكل، شاتكم ألف عجب. اليوم اللي بيسألني عن مدرسة مين، أنا مدرسة 130 بمكة. أوكي، واليوم بدي أغني لكم غناي اسمها احلم، وإن شاء الله تعجبكم يا رب. حلمت وما رضيت أهدى إلين أحلامي تتبسم، بحقق حلمي وأتعدى وين أدري الوقت ما يرحل. سمعت اللي يقول بدأ وسمعت اللي يقول أحلى، حلمت وما رضيت أهدى إلين أحلامي تتبسم، بحقق حلمي وأتعدى وين أدري الوقت ما يرحل. سمعت اللي يقول بدأ وسمعت اللي يقول أحلم، مشيت في مدى ظني وقف ليل ورياحي، وظل القلب يتبعني وظل القلب مصباحي، وحلمي ما اختفى لاني حلمت وهالنظر صاحي. حلمت وما رضيت اهدى الين احلامي تتبسم، بحقق حلمي وتعدى وانا ادري الوقت ما يرحل. أحبكم خيرات الله، إن شاء الله كتير عجبكم الفيديو، وأنا صوتي تعبان، إذا صوتي ما عجبكم I am sorry كتير، وبحبكم خيرات الله. لوفي لوفي.